السلام عليكم الناس ديال اس ام بي اس 6. اليوم ان شاء الله غندخلوا لا دوزيام بارتي في الفونكسيون الكترونيك اللي الفلتر اكتيف. دونك دابا غنخدموا اكزرسيس 1 في لا سيري نيميرو 2. دونك على بركه الله. دونك هادشي راه قريب شويه لهداك الشيء اللي كنخدموه، اللي ديجا خدمناه في شابيتر 2 في الاس 4 ديال لي فلتر باس با باس هو باس بونت اكسيتيرا. دونك رجع. On considère exercice 1. On considère le filtre suivant. Voilà filtre. عطينا لي كومبوزون R1 عطينا كومبوزون R2 شحال كتساوي عطينا سي. دونك هو هذا لو كومبوزون ديال ديال لو فلتر. عطينا لنا سو فورم ديال لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل. هذا لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل لاحظتوا ان الموان اللي معامل مع السورتي. دونك هذا راه ريجيم لينيير، يعني نقدر ندير في بلس ايكال شحال في موان. دونك رجع قال لك première question, on utilise la réponse de filtre en régime sinusoïdal. Établir la fonction de transfert de filtre et le mettre sur la forme suivante. Un t bar que c'est un t0 fois 1 sur 1 plus g f sur f0. Donc هذا بالنسبة la première question. يعني خصنا نوصلو t bar sous forme ديال t0 fois 1 sur 1 plus gf sur f0. أول حاجة عندنا amplificateur opérationnel en régime linéaire, يعني y égale شحال 0. donc v plus égale v moins. donc نمشي نديتيرمينيو v plus و v moins. v plus راه لاحظتو معايا مزيان لي مع لا ماس دونك 0. v moins لي مع واحد دو كومبوزون. غير هاد لو كومبوزون كيفاش داير هذا مع هذا كيفاش دايرين اون باراليل. دونك نمشي نحسب هذا نردو واحد زد ايكيفالون هي شناهي هي زد ار فوا زد سي هنا زد ار 2 على زد ار 2 بلس زد سي. دونك هادي كاملة عطينا هي ار 2 مضروبة فاش في 1 سور جي سي اوميغا ديفيزي بار ار 2 بلس 1 سور جي سي اوميغا. دونك هاد زد ايكيفالون غتعطينا شحال الى وحدنا المقام غتولي عندنا هي ار 2 سور ار 2 جي R2 fois C oméga plus 1. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال زد ايكيفالون في هذا لو كا. دونك رجع. دونك هذا يولي هو زد ايكيفالون. دونك الا درنا ميلمان في الموان يعني في موان اش تعطينا تعطينا هي في دو تي على من على ار 1 زائد في اس ولكن نخدمو في او بار على من على زد ايكيفالون بار sur 1 sur R1 plus 1 sur Z équivalent bar. دونك في بلس ايكال في موان. دونك هذا شحال غيساوي لنا 0. دونك هذا نطلعو الفوق شي يولي عندنا ان في او على من على ار 1 زائد في اس بار واحد على زد اش غتعطينا هي 1 بلس جي ار 2 سي اوميغا ديفيزي بار ار 2 ايكال شحال 0. حنا باغيين تي بار. شناهي تي بار؟ تي بار راه هي لا فونكسيون دو ترونسفير. لا فونكسيون دو ترونسفير هنا هي في اس بار على من على في او بار. دونك الا بغينا نحسبو في اس بار على في او بار شناهي في اس بار؟ دونك في هاد لو كا غتولي عندنا في اس بار فوا 1 بلس جي ار 2 فوا سي اوميغا فوا ار 1 زائد ار 2 فوا في اس ايكال 0 بحيث هذا وحدت المقام صيفط هذا الزيرو. دونك في اس بار على في او بار شي يعطينا هو ناقص ار 2 على من على ار 1 فوا 1 sur 1 بلس جي ار 2 فوا سي اوميغا. دونك هادي هي تي بار. دونك لقينا ليكسبرسيون ديال فونكسيون دو ترونسفير، ولكن هو بغا سو لا فورم سويفون. يعني هادي راه كتكتب سو لا فورم سويفون. هذا اش كيمثل لينا راه هو تي زيرو وهذا. دونك عندنا واحد اوميغا هنا. هاد اوميغا خصنا نردها سو فورم ديال اف. دونك غتولي عندنا تي بار كتساوي موان ار 2 سور ار 1 فوا 1 سور 1 بلس جي ار 2 فوا سي. شنو هي اوميغا؟ حنا راه عارفين ان اوميغا هي 2 بي اف. دونك هادي غتولي شحال هي 2 بي فوا اف. دونك هادي كتكتب سو فورم ديال هاد لا فورم ولا لا؟ غير هنايا لا لاحظتو معايا مزيان
أن تي بار كتساوي موان ار دو سور ار ان فوا ان سور ان بلس جي باش تبان لكم دو بي ار دو سي فاش في اف. دونك هذا équivalent ديال تي بار كتساوي لنا تي زيرو فوا ان سور ان بلس جي اف سور اف زيرو. دونك راه من هنا نقدروا نستنتجوا شنو هو تي زيرو اف زيرو. دونك شو لا كيسيون دو شنو قال لي كيسيون دو قال لك دوني لي زيكسبريسيون دو تي زيرو اي اف زيرو اي لور لا فالور نيميريك. دونك حنايا الا رجعنا لكيسيون دو شنو عندنا في كيسيون دو اف زيرو و تي زيرو. الا مشينا لتي زيرو تي زيرو الا درنا باغ انالوجي تي زيرو هو هذا ولا لا هو موان ار دو سور ار ان موان ار دو سور ار ان. اف زيرو شنو اف زيرو هو واحد على دو بي ار دو سي. حيت علاش الا درتي باغ انالوجي هذا مع ليكسبريسيون تاع هذا يعطينا ان اف زيرو هو واحد على دو بي ار دو فوا سي. ابليكاسيون نيميريك ابليكاسيون نيميريك. دونك غتولي عندي واحد على دو بي مضروبه في ار دو ار دو عاطينا لنا هي واحد ميغا هي 10 أس 6 مضروبه فيها في سي هي 100 في نانو فاراد هي 100 في 10 أس ناقص 9. ابليكاسيون نيميريك كتخرج لنا هادي باش بالهرتز. دونك اف زيرو لقاوها هي 1.6 هرتز. دونك نرجعو للثاني هادي بالنسبه لاش اف زيرو. بالنسبه لتي زيرو تي زيرو عندنا موان ار دو عندنا هي 10 فوا 6 والاخرى عندنا هي 100 فوا 10 على بويسونس 5 3 تعطينا 10 على بويسونس 5 تعطينا هي موان 10 دي بي. حيت تي زيرو باش دي بي تي زيرو العقلتو راه كنا كنسميوه هو لو غان بور وهذا لا فريكونس دو كوبير. فوالا. دونك هذا بالنسبه لكيسيون 2. كيسيون 3 قالك اكسبريمي لو موديل دو تي بار. دونك حنايا كيسيون 3 باغي الموديل تي هو لا نورم ديالاش ديال تي بار. شنو هو الموديل ديالاش ديال تي زيرو سور 1 بلس جي اف سور اف زيرو. انا نخدموها بهاد ليكسبريسيون. دونك الا درنا الموديل تاع هذا يعطينا هو الموديل ديال تي زيرو سور الموديل ديال 1 بلس جي اف على اف زيرو. دونك تي لو موديل شيكون الا درنا الموديل ديال تي زيرو شنو هو الموديل ديال تي زيرو هو 10 ديفيزي باغ لا راسين ديال 1 بلس اف سور اف زيرو لو تو او كاري. دونك هو هذا لو موديل. هذا بالنسبه لكيسيون 3. بالنسبه لكيسيون 4 كيسيون 4 قال لك فيغ ان طابلو اي كالكولي تي اي جي بور اف ايكال 0 اف ايكال اف 0 اف ايكال 500 هرتز و اف ايكال 1 كيلو هرتز و اف ايكال شحال 3 كيلو هرتز. دونك غنديرو واحد الطابلو. هاد الطابلو ها هو غنحطو فيه في الاول شنو هو لي فريكونس. شحال عندنا من فريكونس تماك عندنا 1 2 3 4 5 كنقسمو هاد على 5. يعني اف الاولى كتساوي 0 وهادي اف 0 والاخرى 500 هرتز وهادي 1 كيلو هرتز وهادي 3 كيلو هرتز. دونك اف 0 هي 1.6 هرتز. فهاد لوكا بحال ديجا حنا حسبنا اف 0. حنا شنو باغيين نبغي نحسبو جوج الحوايج. بغي نحسبو ليكسبريسيون ديال تي و ديال جي. تي راه هو لو موديل و لو موديل تي راه ديجا لقينا شحال هو 1 هو 10 سور لا راسين ديال 1 زائد اف سور اف 0 لو تو او كاري. دونك غنديرو ابليكاسيون نيميريك. ملي تاخد اف 0 شحال يساوي لنا يساوي لنا 10. ملي تاخد اف 0 اف غتاخد هي اف 0 تولي اف 0 على اف 0 هي شحال هي 1 1 زائد 1 تعطينا هادي هي 10 سور لا راسين دو 2 لا تعطينا هي 7
فاصلة جوج. هذا باش هذا بالهرتز وهذا باش بالدي بي. دونك 7.2 هنا تعطينا هي 0.032 وهذا تعطينا 0.016 وهذا تعطينا 0.0053 جوج الاصفار 53 دي بي. دونك هذا الموديل عرفنا كيفاش نكالكيلو هنا ابليكاسيون نيميريك. غيبقى لنا الجي اون دي بي، تا هو الجي راه كيتسمى لو غان اون دي بي. لو غان اون دي بي العقلتو راه الجي هو 20 لوغ اباز 10 ديال الموديل ديال تاي، هو 20 لوغ ديال الموديل ديال تاي اللي ديجا كنا كنحسبوه حنايا. دونك حنا ديجا عندنا التاي، دونك كل مره نحسبو. دونك نعطيو اكزومبل هنا، لاحظتوا معايا مزيان هنا التاي شحال كتساوي 10 اللوغ ديال 10 شحال هو واحد، غتبقى لنا شحال 20 دي بي. دونك غنبقاو نحسبو حنايا نعمرو الطابلو، غتلقاو هنا 17 هنا ناقص 30 هنا ناقص 36 وهنا ناقص 49. دونك هذا بالنسبه ليكسبريسيون ديال كيسون نيميرو 4. بالنسبه لكيسون نيميرو 5، كيسون نيميرو 5 شنو طلب مني في كيسون نيميرو 5؟ قال لك تراسي جي في هو لو غان سور بابي سومي لوغاريتميك. حنا ما عندناش سومي لوغاريتميك اي repérer les points particuliers. دونك حنا عقلتو ملي كنا كنطراسيو دياغرام، راه هاد تراسي هاد جي دو في راه هو دياغرام دو وود. دونك اش غندير هنا؟ هادو لو غان في اون دي بي اون فونكسيون ديال لي فريكونس. حنا نمشيو هنا بلو با ديالاش 0 هنا 1.6 500 1 كيلو هرتز هنا 3 كيلو هرتز. دونك نتوما ملي يكون عندكم بابي سومي لوغاريتميك راه غديروا هاد لي بوين. دونك شحال من الفريكونس كاين عندنا؟ 1 2 3 4 5. دونك هما اللي درنا فاش في الطابلو، ها 1 2 3 4 5. دونك هنا لو با عقلتو فاش في اش دي بي كنا كنطلعوا باش 20 20 40 60 موان 20 موان 40 موان 60 اكسيتيرا. دونك هنا اش غنديرو؟ غنبداو نطراسيو لي بوين. ملي كان الفريكونس كيساوي زيرو شحال ساوى لنا هذا؟ شحال ساوى لنا الجي؟ ساوى لنا 20. دونك ها هو هي هذه النقطه، هادو هما لي بوين بارتيكولي. دونك ملي ساوى لنا الفريكونس 1.6 هي هذه، شحال ساوى لنا اش دي بي؟ ساوى لنا 17. دونك طاح هنا هي هذه النقطه. من بعد ملي ساوى لنا الفريكونس 500، ها 500 شحال ساوى لنا الاخر؟ ناقص 30 وهي ناقص 30. ملي ساوى لنا الفريكونس 1 كيلو هرتز، هي هذه 1 كيلو هرتز. دونك هاد النقطة راه هي 1.6 هرتز وهذه هي 500، هذه 500 هرتز وهذه راه هي 1 كيلو هرتز. دونك باش نصححها تبان لكم، هذه راه هي 1 كيلو هرتز هاكا. في 1 كيلو هرتز شحال ساوت لنا في 1 كيلو هرتز؟ ها هي في 1 كيلو هرتز ساوت لنا هي ناقص 36. زيد 3 عطاتنا هي ناقص 49. دونك اش غندير؟ غنحاول دونك هو هذا لو فلتر، غنشدو حنا داك لي بوين نلاقيهم مع بعضياتهم. دونك هو هذا لو فلتر
ديال الديغرام هذا هو لا تراس ديال جي في اون فونكسيون ديال الفريكونس. غير انا ما خديتش لي بوين اكزاكت. ملي يكون عندك واحد بابي مليمتري ولا داك الديغرام سومي لوغاريتميك، راه البابي سومي لوغاريتميك راه غتراسي فيه هادشي اكزاكت بداكشي صحيح. بالنسبه لا كيسون، بالنسبه لكيسون نيميرو 6، شنو قالك في كيسون نيميرو 6؟ قالك اون ديدوير لا ناتور دو فلتر اي بريسيزي لا فالور دو لا بوند باسونت. دونك واحد الحاجه الله يرضي عليكم، واحد نوطي بيان كنا ديجا دوينا لها في الاس 4. ملي كندوي على لا بوند، ملي كندوي على لا بوند باسونت، لا بوند باسونت الا كان فلتر باس با، كنا كنقولوا ان لا بوند باسونت هو 0 اف سي. الا كان فلتر باس هو، الا عقلتو ملي كنقول فلتر باس با هو هذا كيكون ماكسيمال كيولي شنو مينيمال. فلتر باس هو العكس، كيكون مينيمال كيولي شنو حتى كيولي ماكسيمال. دونك لا بوند باسونت بالنسبه للفلتر هذه هي النقطه اف سي. دونك امتى كان ماكسيموم 0 الاف سي، هنا من الاف سي جوسكا شنو جوسكا بليس لانفيني. الا كان فلتر باس بوند، فلتر باس بوند هو هذا كيكون فيه اف سي 1 وفيه اف سي 2. دونك لا بوند باسونت كيكون شنو هو اف سي 1 اف سي 2. دونك هذه بالنسبه لهاد النوطي بيان، هاد النوطي بيان راه مهمه بزاف. دونك نرجع بالنسبه لسيس حنا شنو هو لا ناتور دو فيلتر. هنايا انطلاقا من لو فيلتر باين انه جاي مناش من الماكسيمال هبط. دونك شنقولو ان هذا فيلتر باس با. شنو هو لا بوند باسون تاعو هو 0 اف 0، حيت اف 0 راه هي اف سي، و اف 0 راه ديجا حنا حاسبينها. دونك 0.1.6 هرتز. دونك هذا بالنسبه لا كيسون نيميرو 6. بالنسبه لا كيسون نيميرو 7، كيسون نيميرو 7 شنو عندي في كيسون نيميرو 7؟ عندي قال لك لو سينيال ا لونطري اي مانتونون سويفون انه شحال كيساوي لنا هذا؟ كيساوي لنا في او دو تي كيساوي لنا اي 0 زائد اي 1 ماكس سينيس ديال 2 بي اف تي زائد في 1 زائد اي 2 ماكس سينيس ديال 2 بي اف تي زائد في 2 اكسيتيرا. دونك هنايا افيك اف هو الفريكونس اي 0 راه ايكال 1 فولت، و اي 1 ماكس هو 0.5 فولت، و اي 2 ماكس هو 0.2 فولت. بروميير كيسيون اشنو قالك كو ريبريزونت اي 0 اي لو تيرم سويفون، يعني اش كيمثل لينا هاد لو تيرم اي 0 واش كيمثلوا لي هاد لي تيرم اللي من بعد. اي 0 كيمثل لينا هو لا فالور موين. عرفتي علاش لا فالور موين؟ حيت الا درنا لا فالور موين ديال يو 1 ديال في او دو تي، هذا وهذا راه غيمشيو للزيرو بحيت غنديرو لانتيغرال من 0 ل تي، والانتيغرال من 0 ل تي ديال السينيس غيعطيونا شحال؟ زيرو. دونك شي يمثل ليا يو 0 هو لا فالور موين فوندامونتال. بالنسبه لي تيرم، لي تيرم يو 1 ماكسيمال في السينيس تاع داكشي زائد اي 2 ماكسيمال في السينيس تاع داكشي كيمثلوا لينا هادو راه سون دي تيرم هارمونيك. ملي كنقول دي تيرم هارمونيك يعني دي تيرم اللي ديبون ديال السين ولا ديال الكوس، اللي كيكونوا على شكل دي اوسيلاسيون. بالنسبه لبي شنو قالك بي؟ قالك كيلي لاكسيون دو سو فيلتر سور لو سينيال. دونك l'action de filtre, donc l'action de ce filtre هو ليزي
passe signal à l'instant T appartient à 0 واحد على F 0 اللي هي اش كيمثل لينا هاد لاكسون دو سو فيلتر هو واحد السينيال في لانستون من 0 للبيريود. البيريود هنايا شنو هو تي 0 تي 0 الا بغينا نكالكوليه هو واحد على من على اف 0. اما بالنسبه للريبونس سي شنو هو السي باش نكتبوا هادشي كامل هنا باش يمثل لكم كيسون سي شنو قال لك que va alors la tension de sortie. Donc la tension de sortie que vont alors la tension de sortie. اش كيمثل لينا كيفاش كنديتيرمينيو لا سورتي. دونك حنايا quel que soit VE de T et VS de T toujours VS على VE كيساويو لنا هما تا زيرو. علاش؟ حيت كل كو سوا الديفازاج كان بوزيتيف او الديفازاج كان نيجاتيف او الديفازاج كان كيساوي لنا زيرو. لاحظوا معايا مزيان هذا كيفاش كان كيكون عندنا السينيال ديال لونطري مع السورتي. كيقولنا ان في اس ولا في او كيكونوا اون روتار ولا هنايا واحد كيفاش كيكون اون افونس هنا اون روتار هنا اون فاز. يعني سواء كان اون افونس ولا اون روتار ولا اون فاز راه توجور في اس على في او كيساوي نفس البيريود ما كيتبدلش. دونك راه في اس على في او راه هي واحد على من على اف زيرو. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من التمرين. ان شاء الله شويه غندوز للتمرين اكزرسيس نيميرو 2.